السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معي فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة لطريقة عمل بنطلون للبيبي باستخدام مربع الجراني وكمان غرزة الجراني، وبالإضافة لأننا هنستخدم بقايا الخيوط، وأنا عارفة إن الميزة دي بتعجبنا جميعا لأن هي بصراحة ما بتهدرش معانا مجموعة كبيرة من الخيوط اللي بتكون متبقية معانا. أتمنى إن الفكرة تكون سهلة وبسيطة وتنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرتنا النهاردة بتكون مكونة من 2 مربع جراني، بنكون منهم الأرجل الخاصة بالبنطلون وبعد كده بنكمل البنطلون، وباستخدام بقايا الخيوط لأننا بنستخدم مجموعة كبيرة من الألوان المتبقية عندي. أما إذا هتشغلي البنطلون بلون واحد فأنت بتستخدمي خلاص لون واحد على المربعين، وكمان بتكملي البنطلون كله بنفس اللون. ممكن نعمل البنطلون النهاردة لأي فئة عمرية أو أي سن للأطفال. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون مربع جيراني زي ما بنعمل مربعات الجيراني وشرحناها مع بعض عدة مرات في أكتر من فكرة في أكتر من فيديو، لكن طبعا بنشرحها مع بعض تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة بلف الخيط وبخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة البداية. في البداية بكون 6 سلاسل أو 5 أو 4 على حسب عدد السلاسل اللي انت حباها لتكوين بس الدائرة اللي هشتغل فيها ايه مربع الجيران. 1 2 3 4 5 6. هسيب الخمس سلاسل الأخيرة واروح لأول سلسلة في الحلقة الأمامية الفرونت لوب. بدخل وبسحب الخيط منها ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. ببتدي اكون مربع الجيراني. المربع جاي من كلمة مربع ان احنا بنكون 4 زوايا. في كل زاوية بشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. طيب عشان اشتغل اول عمود بلفة بيكون ارتفاعه 3 سلسلة، يعني هرتفع 1 2 3، وهعتبره اول عمود عندي موجود في المجموعة الاولى او الزاوية الاولى. هلف الخيط على الابرة. انا معايا حلقة ولفيت الخيط بقى حلقتين لانه عمود بلفة واحدة. هلف الخيط واخرج من داخل الدائرة. بقى معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2. بتبقى معايا حلقتين بلف الخيط واخرج من 1 2. كده معايا عمود 2 3. كده كونت يعني نص الزاوية الأولى. المجموعة الأولى مكونة من 3 عمود. لسه فاضل لي بقية الزاوية اللي هي 3 سلاسل. 1 2 3. وكمان مرة هدخل داخل الفراغ أكون 3 عمود بلف. 1 2 3. كده كونا الزاوية الأولى. وعندي هنا مجموعة 2 كمان 3 سلاسل. 1 2 3. وهكون كمان تالت مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة. 1 2 3. كده كونا 3 مجموعات وزاويتين. بعد كل مجموعة باخد 3 سلاسل. 1 2 3. وهرجع اكون المجموعة رقم 4 والاخيرة اللي بتكون لي الجزء الرابع من المربع. فيها 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب كده كونا 4 مجموعات، لكن كونت 3 زوايا بس. 1 2 3. والزاوية هي اللي بيكون فيها 3 سلاسل يا بنات. وفوق بشتغل فيها ايه؟ بشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ. طيب عشان اكون الزاوية الاخيرة بعد تالت عمود عملته بشغل 3 سلسلة. 1 2 3. هنروح فين بقى عشان نقفل الراوند الاول او السطر الاول؟ 1 2 رقم 3 سلسلة رقم 3. بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة. كده كونا المربع للسطر الاول. هدخل بمنزلقة تحت الغرزة رقم 2 وكمان منزلقة تحت الغرزة رقم 3. طيب في المرحلة دي ببتدي اغير اللون. لو هنشتغل باكتر من لون ببتدي اغير اللون. بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء وبقفل عقدة بداية. بسحب اللون الجديد من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. بشد أطراف الخيوط، الخيط اللي خلاص مش هشتغل بيه والخيط طرف الخيط الجديد اللي أنا ابتديت بيه بجيبه معايا في ظهر الشغل. كده همشي بمنزلقة لغاية السلاسل التالتة، لأن شغلي في البداية طالما بنشتغل مربع جراني يعني ما بشتغلش فوق الأعمدة، بشتغل فوق السلاسل بس.
غرزة منزلقة. وكده وصلت للمكان اللي هشتغل فيه. هبتدي اشتغل فوق كل 3 سلسلة، هشتغل مرتين، هشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ كده. 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم اول عمود بلف عندي، وادخل كمان اشتغل عمودين كده. 1 2 و3 سلسلة. 1 2 3. وزي ما احنا شايفين بقايا الخيوط معايا في الخلف هنا. تاني في نفس الفراغ هشتغل كمان 3 عمود بلفة. 1 2 3. كده خلصت الزاوية الأولى، صح يا بنات؟ خلاص بقى انا مش هشتغل على الخيط ده اكتر من كده. هبتدي بعد كده اسيب مسافة واقص. بسيب مسافة 10 سنتي، وبإبرة التنظيف بمشي بدخل الخيط ده كله في ظهر الأعمدة اللي عندي في الخلف. طيب ما بشتغلش فوق الأعمدة، بروح للسلاسل التلاتة وبكرر تاني كمان 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3 3 سلسلة. 1 2 3. كمان مرة في نفس الفراغ. 1 2 3. وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر عندي اني بشتغل فوق كل 3 سلاسل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. رجعت لكم تاني وكده بكون خلصت السطر التاني كله زي ما احنا شايفين. طيب هنشوف بقى بعد ما اقفل. بقفل في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. همشي بمنزلقة على الغرزة رقم 2، وبمنزلقة للغرزة رقم 3. وطبعا ببتدي اضيف اللون الجديد. انا مش هطول عليكم في اضافة الوان كتير لان انا مجهزة كده كده المربع، لكن بسحب بقى اللون الجديد زي ما شفنا طبعا في السطر اللي فات في المرحلة دي. وببتدي اروح للسلاسل اللي هي طبعا اول فراغ هبتدي اشتغل فيه بغرزة منزلقة، ومن الفراغ ده هبتدي اشتغل اول غرزة موجودة عندي. لكن قبل ما نبتدي السطر اللي جاي بنشوف مربع الجيراني بقى دلوقتي عندي كام فراغ. في السطر الاول انا كان عندي طبعا الدائرة كونت فيها 4 فراغات، بقى عندي 4 مجموعات، وطبعا المجموعات انا بشتغلش فوقيها، وعندي 4 فراغات اللي هي فوق السلاسل التلاتة. 1 2 3 4. السطر التاني كنت بشتغل مرتين على كل فراغ فيه 3 سلاسل، بقى عندي الاربع زوايا هم اللي هم الثلاث سلاسل. 1 2 3 4، بالاضافه لاربع كمان فراغات اللي هم بيكونوا ما بين الزاويه الاولى والثانيه والثانيه والثالثه والثالثه والرابعه والرابعه والاولى تاني، اللي هم دول 1 2 3 4. وفي كل سطر بشتغله بيزيد معايا ما بين كل زاوية وزاوية بيزيد عندي فراغ. يعني السطر اللي جاي بدل ما هيكون عندي فراغ واحد في المنتصف ما بين كل زاويتين، هيكون عندي فراغين، والسطر اللي بعده هيكون 3 فراغات، واللي بعده 4 و5 و6 وهكذا لغاية ما توصلي لعدد السطور اللي انت محتاجاها من مربع الجراني. وطبعا مربع الجراني هو المقاس اللي احنا بنحدد عليه مربع الجراني، هو الدوران اللي بيكون حوالين الفخذ او ورك الطفل اللي انت طبعا بتعملي له البنطلون. برتفع 1 2 3. طيب حد فيكم يا بنات طبعا بالنسبة للبنات المبتدئات يرد عليا دلوقتي ويقول لي هنشتغل فين؟ احنا طبعا عارفين ان مربع الجيراني لما بنيجي نشتغل فيه بنشتغل بس في الفراغات، ما بشتغلش فوق الأعمدة نهائي خالص. طيب يعني معنى كده ان انا هشتغل في كام فراغ؟ هشتغل في 8 فراغات، بس كل 4 منهم بشتغلهم بطريقة معينة. يعني فوق الثلاث سلاسل بشتغل مرتين، بشتغل 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة على الاربع زوايا. يعني الزاويه دي بشتغل مرتين، الزاويه دي مرتين مرتين مرتين. اما الفراغ اللي بيكون فراغ عادي ما بين كل زاويتين بشتغل فيه مره واحده، والمره بالنسبه طبعا لغرزه الجراني بيكون فيها 3 عمود بلفه. يعني هنا بشتغل مرتين، هنا مره واحده. هنا اشتغلت 3 سلاسل واعتبرتهم اول عمود. بكمل بقى الزاويه اللي هي بيكون فيها 3 عمود، ده تاني عمود. 2 3 3 سلاسل. 1 2 3. ودوت اللي يفرق الزاوية عن غيرها. ايه هو اللي يفرقها؟ عندنا فرقين. الفرق الاول ان انا بشتغل داخل الفراغ اللي فوق الثلاث سلاسل مرتين. الفرق التاني ان انا فوق الزاوية بشتغل 3 سلاسل، يعني عشان اكون فيهم زاوية جديدة فوق. اما في الفراغ العادي انا لا بشتغل قبله سلاسل ولا بشتغل بعده سلاسل. هلف الخيط وادخل تاني في نفس الفراغ اكون 3 عمود بلفة. 1 2 3.
بعد ما رحت خلصت الزاوية هنروح بقى للفراغ العادي. الفراغ العادي احنا قلنا بنشتغل فيه كام مرة؟ مرة واحدة بس، اللي هي مكونة من 3 عمود بلفة. 1 2 3. هيقابلني الزاوية اللي جاية، وعرفت ان هي زاوية ليه؟ لان شغالة فيها مرتين تحت وفي 3 سلاسل هشتغل فوقيها زاوية جديدة. 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود بلفة. 1 2 3. 1 2 3 سلسلة، وتاني او كمان مرة في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3. تاني برجع الاقي فراغ عادي، يعني هشتغل فوقيه 3 عمود بلفة بس. 1 2 3. وهكذا بكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بصوا بقى، احنا هنا من الجزء الاول ما بين الزاوية الاولى والتانية خلاص خلصناه. تحت كان عندنا فراغ واحد في المنتصف، صح؟ دلوقتي عندي الاربع زوايا، هيبقى 1 2 3 4. وكمان ما بين الزاوية دي والزاوية دي عندي كام فراغ بقى؟ انا عندي هنا 1 2. السطر اللي جاي هيكون 3 فراغات، السطر اللي بعده 4. وزي ما قلت لكم بنفضل نستمر بعدد الفراغات لغاية ما بوصل ايه للمقاس، اللي هو طبعا بيكون مقاس الدوران اللي حوالين كل رجل، اللي هو طبعا عند الفخذ لكل طفل. بنقيس المقاس الدوران دوت، او بتاخدي مقاس دوران الافخاذ كلها مع بعضها، الاتنين بضمهم مع بعضهم عفوا. وتقسمي طبعا العدد على 2، وكل جزء منهم بتعملي مربع الجراني على الاساس دوت. بكمل مربع الجراني لغايه ما بوصل. انا عملت البنطلون اللي انا عملته مكون مربع الجراني، كل مربع جراني مكون من 10 سطور، لكن انت ممكن تزودي 11 12 على حسب طبعا مقاس الطفل اللي بتشغلي له ايه المربع او البنطلون. بنكمل بنفس الطريقة. السطر اللي جاي طبعا بقفل بمنزلقة في 3 سلسلة، وبشتغل فوق الزوايا اللي هي طبعا فوق ال3 سلاسل بشتغل مرتين 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود. وفوق الفراغات العادية اللي هو زي ده وده كده، الفراغ اللي ما بين كل زاوية وزاوية، فوق الفراغ العادي بشتغل 3 أعمدة بس، يعني مرة واحدة. بكرر بقى لغاية ما بوصل لنهاية المربع اللي انا ايه بشتغله. هنشيل بقى الخيط دوت ونجيب بقية المربعات اللي احنا عاملينها ونكمل مع بعض. دلوقتي انا اشتغلت مربعين زي ما احنا شايفين اهو بالشكل ده. بظبط طبعا مربعات. بصوا، مربع مكون من 10 سطور زي ما احنا شايفين، وبعد كده بقسمه نصين وبجيب كل زاوية على ايه اختها بالشكل ده. بظبط كويس جدا علشان ايه شغلي يكون مظبوط. طيب كده انا عندي مربعين وقسمتهم نصين زي ما احنا شايفين. البنطلون ما بيكونش ايه مضموم على بعضه كده، بيكون في مسافة شوية اللي بتكون طبعا عند الرجل من تحت هنا، وبتكون عند الحجر الخاص بالبنطلون. طيب انا كده بعد ما خلصت خلاص المربع ده انا قصيت الخيط منه، والمربع ده انا لسه مستمره بالخيط لاني هنكمل بيه بعد ما خلصت ال10 سطور. وزي ما قلت لكم انتوا بتعملوا عدد السطور اللي انتوا حابينه. هنا انا خلاص وقفت هنا وقفلت بمنزلقه ومشيت بمنزلقه لغايه ما وصلت ايه لل3 سلاسل. هرتفع 1 2 3 سلسله، وهشتغل كمان 2 عمود بلفة داخل فراغ الزاوية. 1 2. اعتبرت نفسي اشتغلت ايه هنا يا بنات؟ اعتبرت نفسي اشتغلت 3 عمود بلفة بس. طيب هشتغل كمان مرة؟ لا مش هشتغل كمان مرة، لان المرة دي انا بشبك بس رجلين في بعضهم، مش بعمل ايه، مش بعمل زوايا. هرجع الف الخيط واروح للفراغ اللي بعده اشتغل 3 عمود كده. 1 2 3. طيب بشتغل قد ايه او بنشتغل قد ايه يا رندا علشان نقدر نحدد لكل مقاس بنشتغل قد ايه من عدد المربعات دي او عدد الفراغات دي؟ عندي بعد عدد الفراغات اللي هي من اول الزاوية دي للزاوية دي كده. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11. بسيب منهم بقسمهم نصين. طبعا هو العدد عندي فردي بقسمهم نصين. لو العدد زوجي بقسمهم نصين، بشتغل النص وبزود عليها 1، يعني بزود فراغ على الجزء اللي فوق، يعني بشتغل فوق اكتر من تحت بفراغ. اما لو عدد عندي فردي يبقى انا كده خلاص ريدي، هي محدده نفسها لوحدها. بدل ما هشتغل مثلا لو العدد زوجي هشتغل 7 و6. لو العدد عندي هنا فردي زي ما احنا عندنا 11 هشتغل 6 و5 فراغات، دول بيقفل بيهم ايه الجزء اللي تحت من البنطلون.
يعني بقسم الجزء عدد الفراغات اللي عندي 2 وبزود على الجزء اللي فوق فراغ، يعني باخد من تحت فراغ واشتغله فوق. كده اشتغلت 1 2 فراغ، الفراغ رقم 3 1 2 3. كده 1 2 3. الفراغ رقم 4 1 2 3. الفراغ رقم 5 1 2 3. فراغ رقم 6 والاخير بالنسبة طبعا للجزء اللي هو خاص بالحجر للبنطلون. البنطلون بيكون الحجر عنده بيكون اطول شوية من الجزء اللي عند رجليه. 1 2 3. طيب كده اشتغلت ايه من العدد؟ اشتغلت نص الفراغات اللي كانت عندي وزودت كمان فراغ، يعني انا عندي تحت كده اتبقى لي كام؟ 1 2 3 4 5. خلاص يا بنات، يعني النص الا النص العدد الا فراغ. الفراغ ده انا وديته فين؟ خدته هنا فوق. اتفقنا مع بعض؟ طيب انا كده اشتغلت الجزء اللي هو عندي هنا، الفردة دي. عايزة اروح اشتغل في المكان ده. هعد بردك 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 مباشرة هلف الخيط على الابرة وهجيب المربع ده كمان اهو، وهبتدي اعد تاني عشان اوصل للمقاس اللي انا عاوزاه. 1 2 3 4 5 6، يعني ده المكان اللي هشتغل فيه اهو. بمسكه كده وبدخل اشتغل فيه عمود بلفة كده، 1 عمود، وكده بعتبر ان انا نفسي شبكت في العمود الاول، لان انا كده كده ايه كنت في نفس الحلقة. هروح اشتغل العمود رقم 2 في نفس الفراغ. طيب انا عايزة بقى ايه وانا بشتغل اشبك الجزء ده معايا. بعد ما شغلت العمود رقم 2 برفع الحلقة دي شوية كده، وبدخل في الفراغ رقم 2 العمود رقم 2 اللي قصاده على طول المقابل ليه، واسحب الحلقة دي من تحت حرف الفي. انا كده شبكت العمود الاول والتاني. عفوا. هشتغل العمود رقم 3 في الفراغ اللي انا فيه، هرفع الحلقة الاخيرة واروح للعمود رقم 3 من هنا، العمود اللي قصاده على طول، بدخل تحت حرف الفي وبسحب الحلقة دي ايه من تحته. طيب ما بين كل 3 عمود و3 عمود انا ما عنديش سلاسل، فاذا مش هشتغل اي حاجة. هلف الخيط وهروح مباشرة للفراغ اللي بعده، بشتغل 3 عمود، وفي كل عمود بشبكه في العمود اللي ايه مقابل ليه في الجهة التانية. كده 1. برفع الحلقة، بدخل تحت حرف الفي للعمود اللي قدامه اللي وراه على طول، واسحب الحلقة دي من تحته. هلف الخيط واشتغل على العمود رقم 2، نرفع الحلقة الأخيرة، بدخل تحت حرف الفي اهو. بصوا بيكون عندي الضلع الأمامي والخلفي، بدخل من تحتهم وبسحب الحلقة اللي هي ايه رأس العمود المقابل ليه من تحت كده. العمود رقم 3 بسحب الحلقة وبدخل تحت حرف الفي، اسحبها من تحتها. بكمل بقى لغاية ما بوصل للزاوية 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وفي كل 3 عمود كل عمود بشتغله بشبكه ايه في الأعمدة المقابلة ليه تماما زي ما احنا شايفين كده. بكون طبعا اشتغلت الجزء الزيادة اللي هنا اللي بيديني طبعا وسع شوية للمكان ده اللي هو المكان الفرق ما بين أرجل الطفل، وكمان شبكت الجزء دوت ببعضه. هكمل لغاية ما اوصل للزاوية وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص الجزئية دي زي ما احنا شايفين اهو. لو ضمينا خلاص بقى ايه المربعين على بعض يكون بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. خلاص احنا اخدنا شكل البنطلون صح يا بنات؟ الجزء اللي هنا دوت اهو بقى عندي هنا في مسافة ما بين القدم دي او القدم دي الفردة دي والفردة دي زي ما احنا شايفين. طيب محتاجة ان انا كمان اكمل نفس الجزء اللي ورا دوت. طيب هوصل للمكان ده ازاي؟ اما انك تقص الخيط وتبتدي تشتغلي في المكان ده، توصلي خيط جديد في المكان ده زي ما عملنا بالظبط الجهة المقابلة، او ان احنا بنعمل حاجة بسيطة جدا ان في نفس المكان اللي انا واقفة فيه برتفع سلسلة واحدة بس وبشتغل ايه غرزة حشو، وفوق العمود نفسه هشتغل غرزتين حشو 1 2، وابتدي اشتغل فوق كل بقى فراغ يقابلني غرزة حشو. انا هنا عند الزاوية دي هشتغل بس غرزة حشو واحدة، وبعد كده هيقابلني 3 عمود اهم تحت حرف الفي بشتغل فوقيهم 3 حشو كده 1
واحد واحد. هنا بقى الفراغ انا مش هشتغل فيه لان انا ما بشتغلش غرزة جيراني، انا بشتغل غرز حشو فوق الثلاث اعمدة بس، يعني فوق كل 3 عمود بشتغل 3 حشو، غرزة فوق كل غرزة، ماليش علاقة بالفراغ اللي في المنتصف خالص اللي كنت بشتغل فيه ايه غرزة الجيراني. بلف بالشكل دوت لغاية ما بوصل لفين، لغاية ما بوصل للزاوية التانية اللي في الجهة المقابلة. رجعت لكم تاني وهنا عند الزاوية اشتغلت غرزة حشو، هشتغل فوقيها 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ هشتغل كمان 2 عمود بلفة، 1 2. طيب كده اشتغلنا هنا اول فراغ، هشتغل هنا 3 عمود، 1 2 3. الفراغ اللي بعده 3 عمود، 1 2 3. بقى كده عندي كام فراغ؟ 1 2 3. رقم 4 1 2 3. رقم 5 1 2 3. رقم 6 نفس العدد اللي بشتغله في الجهة التانية بشتغله هنا بردك نفس العدد، 1 2 3. اللي هو بيكون ايه العدد دوت؟ بيكون نص عدد الفراغات بالاضافة للفراغ 1 باخده من تحت، يعني بشتغل 1 فوق زيادة عن تحت. كده بعد ما خلصت خلاص انا عندي هنا 6 فراغات، هعد من هنا بردك 1 2 3 4 5 6. ده المكان اللي المفروض هشتغل فيه اهو. باجي الناحية دي، انا عندي هنا الحلقة على الابرة، بدخل اشتغل في الفراغ ده كده عمود. اول فراغ انا مش هشبكهم في بعض لان العمود ده قصاد العمود ده على طول. تاني عمود هو اللي ببتدي اشبك فيه، 1 وادخل تاني فراغ تحت حرف الفي واسحب الحلقة دي اللي هي رأس العمود. تالت عمود، في كل فراغ بشتغل 3 عمود، وفي كل عمود بشبكه، بسحب الحلقة الأخيرة كده لفوق وبنزل تحت حرف الفي للعمود المقابل ليه واسحب الحلقة دي من تحته، وبكمل لغاية ما بوصل ايه للزاوية. وبعد ما بوصل للزاوية بشتغل غرز حشو لغاية بردك ما بوصل لفين، لغاية ما بوصل للجهة دي، وبكده بكون وصلت لنفس المكان اللي انا ايه ابتديت بيه في الجهة التانية. هكمل لغاية ما اوصل للزاوية هنا وارجع لكم. بعد ما وصلت للزاوية وشبكت اخر عمود عندي في السلسلتين اللي كنا ارتفعنا بيهم في السلسلة رقم 2، هبتدي في المكان ده وترتفع سلسلة واشتغل في نفس الفراغ حشو، واحنا كده ماشيين بنفس خلاص الترتيب يا بنات زي ما احنا شايفين. وفوق العمود بشتغل 2 حشو كده، 1 2، وفوق الزاوية 1 حشو. بعد كده بقى زي ما مشينا بالنسبة طبعا للجهة التانية المقابلة بشتغل فوق كل عمود غرزة حشو لغاية ما بوصل ايه للمكان اللي انا ابتديت منه، غرزة حشو فوق كل غرزة بتقابلني، 1 2 3 وارجع، 1 2 3 1 2 3 1 2 3 لغاية ما بوصل لمكان البداية اللي ابتديت منه ايه البنطلون او الجزء اللي فوق من البنطلون. كده بعد ما خلاص وصلت لنفس المكان اللي ابتديت منه عند اول 3 سلاسل ارتفعتهم هنا اهو، بشتغل فوق كل سلسلة منهم غرزة حشو، 1 2 3. طيب في اخر غرزة حشو هبتدي بس ارجع للحلقتين دول، هنرجعها كلها عشان بس نشوف تغيير اللون مع بعض. اللون اللي هتكملي بيه الكمر بتاع البنطلون بنزل اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هسيب بقى اللون دوت اجيب اللون اللي هكمل بيه من فوق، اي لون طبعا انتي بتفضليه او مجموعة الوان بتفضليه. بقفل عقدة بداية، هسحب اللون الجديد من الحلقتين اللي عندي على الابرة، بسحب بالشكل ده اهو، بشد الخيط كويس جدا، واروح بقى ايه فوق اول غرزة اشتغلتها بنزل تحت حرف الفي وبخلي معايا طرفين الخيط اللي انا مش هشتغل بيهم، طرف الخيط اللي ضفت الجديد اهو وطرف الخيط اللي انا مش هشتغل بيه، هسحب الخيط واخرج من تحتهم كلهم معايا كده ايه حلقتين. الحلقة دي هسحبها بردك من الحلقة دي بغرزة منزلقة. طيب هبتدي اشتغل السطر بقى اللي جاي ده كله بغرزة العمود بلفة، لاني بعد كده السطور اللي جاية احنا بنشتغل 6 سطور للكمر، او على حسب طبعا حجم البنطلون، حابة تزودي تقللي زي ما انت عاوزة. بالنسبة طبعا هنشتغل بغرزة بريد امامي وبريد خلفي، يعني واحدة بريد امامي يعني عمود امامي وواحدة عمود خلفي. اول سطر عشان نحدد او نأسس البريد الامامي والخلفي بيكون كله بغرزة العمود بلفة، برتفع 1 2 3، بعتبرها اول غرزة عندي، وبشتغل فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة 1.
بالشكل ده اهو، عمود بلف لغايه ايه ما الف الدوران بتاعي كله وارجع تاني لنفس المكان. عمود على كل غرزه بتقابلني. طيب الخيط اللي هو طبعا دوت بسيب منه مسافه اهو، ببتدي اقص، خلاص مش محتاجاه دلوقتي. طرفين الخيط دول ببرمهم بالشكل ده وبجيبهم معايا في ظهر حرف الفي، وابتدي اشتغل عليهم فوق كل غرزة طبعا بتقابلني غرزة عمود بلفة، بلف الخيط بدخل فراغي تحت حرف الفي، وبخلي معايا كمان الخيط اللي بخفيه معايا دوت تحت الابرة، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، عمود بلفة فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما اوصل تاني لنفس المكان اللي ابتديت فيه. هكمل بقى كل الدوران دوت وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3، بنقفل بغرزة منزلقة. اتفقنا مع بعض نشتغل 6 سطور. السطر الاول اشتغلت كله بغرزة العمود بلفة فقط لا غير. السطور الباقية الخمسة من اللي هي بقية الستة هيكونوا عندنا غرزة بريد امامي وبريد خلفي، اما انك تقسميهم واحدة وواحدة، يعني واحدة بريد امامي وواحدة بريد خلفي، او تقسميهم 2 و2 او 3 و3 على حسب الشكل اللي انت حابة، يعني زي ما بنعمل بالظبط الكمر او الاطار اللي هو في البداية من اي بلوفر بنعمله. هشتغلها معاكم واحدة واحدة، برتفع سلسلتين، لان طبعا عشان اشتغل بريد امامي او بريد خلفي بيكون ارتفاعي سلسلتين، بيكون مختلف عن البريد العادي او طبعا اللي هو العمود العادي. كلمة بريد امامي يعني عمود امامي، كلمة بريد خلفي يعني عمود خلفي، كلمة بريد هي العمود عامة بشكل عام. هرتفع سلسلتين، 1 2، وفوق اول فراغ هو هلف الخيط وهاجي من الامام، امامي يعني بشتغل من وش الشغل من امام الشغل كده. هاجي انا عندي العمود اللي هشتغل فيه هو اول عمود ده، قبله فراغ وبعده فراغ، باجي من الفراغ اللي قبله بدخل وارفع العمود ده عندي على الابره وبخرج من الفراغ اللي بعده زي ما احنا شايفين، الف الخيط على الابره واسحب تاني من تحته. معايا 3 حلقات زي اي عمود بلفه، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، 1 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه. طيب العمود اللي جاي بيكون عمود خلفي او بريد خلفي، يعني بشتغل من خلف الشغل، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هاجي بقى من خلف الشغل، ده العمود اللي هشتغله قبله فراغ وبعده فراغ، من الخلف ابرتي من الخلف هدخل في الفراغ الاول. المره دي بقى مش هرفع العمود على الابره، لا هدفع العمود تحت الابره بالشكل ده وهخرج من الفراغ اللي بعده. انا كده في خلف الشغل في الظهر، هسحب الخيط وهخرج من قدامه دلوقتي اهو. بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. هرجع تاني 1 امامي، يعني من الامام الف الخيط على الابره، هاجي من الامام ده العمود اللي هشتغله، ادخل في الفراغ اللي قبله وارفعه على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. انا كده في وش الشغل، هسحب الخيط واخرج واكمل العمود بشكل طبيعي. عمود خلفي، هلف الخيط ومن خلف الشغل بدخل في الفراغ اللي قبل العمود اللي هشتغله وادفع العمود تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط من قدامه اهو واكمل العمود بشكل طبيعي، اخرج من حلقتين والف خيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده بيكون عندي، بصوا بالشكل ده عندنا شكل غرزة البليسيه اللي بيكون فيها عمود بارز للامام وعمود بارز للخلف زي ما احنا شايفين. بكمل بقى السطر كله بنفس الطريقة، هكمل وارجع لكم. كده بكون وصلت لنهاية الراوند وبكمل بقى بنفس الطريقة. هنشوف دلوقتي هنشتغل على سطر ازاي بعد اخر عمود اشتغلته. بصوا يا بنات، علشان احنا طبعا ما بنبقاش محددين عدد الغرز، انا كده لما جيت اشتغلت في الاخر كده عندي عمود امامي واتبقالي عمودين، المفروض ان انا بشتغل عمود خلفي وارجع تاني اعمل امامي، يبقى هنا عندي 2 امامي، لا ما ينفعش، هتجاهل واحد منهم، هلف الخيط وهاخد الاتنين مع بعض هخليهم خلفي، يعني كأني بختصر كده الغرزة دي اللي هي الزيادة عندي. عشان ايه؟ عشان خلاص العدد معايا يكون مظبوط وتمام مفيش فيه اي مشكلة. يبقى انا كده ايه، اختصرت اخر عمود كأنه مش موجود قدامي، عشان خاطر بس ايه العدد معايا يكون 1 امامي 1 خلفي مظبوط على مدى دوران كله لوسط البنطلون. هروح بقى لاول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي، بقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. طيب انا هنا دلوقتي عشان اشتغل في بدايتي اول واحد هيقابلني بشتغل خلاص على كل عمود زيه بالظبط. يعني ايه زيه بالظبط؟ يعني لو لقيت واحد بارز للامام بشتغل عليه عمود امامي، لو لقيت واحد بارز للخلف اشتغل عليه عمود خلفي او بريد خلفي. اتفقنا مع بعض ارتفاعنا للبريد الامامي او البريد الخلفي بيكون قد ايه؟ سلسلتين بس، 1 2.
هرجع بقى اشتغل على اول عمود عندي هو بريد امامي، لان هو كده كده بريد امامي. الف الخيط من الامام، باجي هدخل في الفراغ اللي قبله ارفعه فوق الابره، اخرج من الفراغ اللي بعده اسحب الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. اللي بعده خلفي، هلف الخيط ومن الخلف هاجي هدخل في الفراغ اللي قبله هدفعه تحت الابره، واخرج من الفراغ اللي بعده والف الخيط واسحب، الف الخيط واسحب من حلقتين، الف الخيط واسحب من حلقتين، وهكذا. الامامي امامي فوقيه امامي اهو، والخلفي فوقيه واحد خلفي زيه بالظبط. بكمل بقى عدد السطور اللي انا حباها. يعني احنا كده اشتغلنا 3، بقالنا 3. هكمل اللي انا بشتغل فيه ده معاكم، واشتغل كمان بعد منه 3 سطور، وبكون وصلت للمقاس اللي انا محباه ايه للكمر او للاطار اللي هو بيكون حوالين البنطلون زي ما احنا شايفين، اللي هو بيكون طبعا شكله بغرزة البليسيه اللي هي مكونة من بريد امامي وبريد خلفي. زي ما قلت لكم، ممكن بدل ما تعملوا واحدة امامي وواحدة خلفي تعملوا 2 امامي و2 خلفي، او 3 امامي و3 خلفي، على حسب طبعا حجم او سن البنطلون اللي انت بتعمليه. هكمل بنفس الطريقة السطر اللي احنا بنكمله دوت، وكمان بعد منه 3 سطور، وارجع لكم نكمل الجزء الاخير من البنطلون اللي هو طبعا مكان رجلين. هنا بنشتغل كمان جزء هنا وجزء هنا، وكمان بقفل الجزء دوت خالص اللي هو ايه، ما تنسوش ان احنا لسه ما قفلناش البنطلون. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلصوا خلاص ال6 سطور، والكمر كده تمام زي ما احنا شايفين، مش محتاج اي حاجه، ولا حتى محتاج انه يتركب له استك، لان الغرزه البريد الامامي والبريد الخلفي اللي هي بتسمى البليسيه بتكون هي بطبعها مطاطه زي ما احنا شايفين. اخر حاجه بنعملها في الجزء الاعلى ده، في اول غرزه بقفل بغرزه منزلقه، هلف الخيط واخرج من الحلقه دي كده بالشكل ده، وبسيب مسافه من الخيط، وببتدي اسحب الحلقه دي كده. الخيط دوت خلاص بخفيه تحت الغرز كلها، اما بابرة التنظيف او ان انا بسحبه مرة من تحت الغرزة من هنا، ومرة تانية بسحبه من الجهة المقابلة، لغاية ما ايه اخفي كل الخيط دوت تحت الغرز كلها، او بابرة التنظيف، وببتدي اخيطه ايه داخل الغرز نفسها. مش هطول عليكم. طبعا اختيار الالوان يرجع لكم. بصوا البنطلون بقى شكله في منتهى الجمال، تحفة فنية بصراحة، مش عشان انا اللي عاملاه هو كده تحفة فنية، لا، عشان هو بجد الموديل تحفة فنية ومميزة جدا جدا وجميلة. وكل سنة وانتم طيبين. طبعا ممكن تستخدموه كبدلة للعيد، ان انت تعملي بلوفر بغرزة الجراني، او باستخدام طبعا في اشكال كتير للجراني، ممكن نكون منها بلوفر او بلوزة للبنات او للاولاد، وندخل عليها البنطلون ده، هيكون طقم للعيد في منتهى الجمال والروعة. كل سنة يا رب وانتم طيبين. هسيب مسافة من الخيط وبقفل عقدة بداية. هبتدي بقى اجي هنا من طرف البنطلون من الزاوية، شايفين ال3 سلاسل، هاجي عند السلسلة رقم 2 من الناحية دي، هنعد السلاسل 1 2 اهي، بدخل فيها من هنا، وبرضك السلسلة رقم 2 في الجهة المقابلة، باخد حلقتين من السلسلة عشان ما تشدش معايا. هدخل بقى ايه اسحب الحلقة دي من تحتهم. شكرا. بالشكل ده. المكان اللي هقفل فيه ما بين القدمين او رجلين هقفله بغرزة الحشو. ارتفع سلسلة، هروح لاول غرز عندي انا. ممكن بقى اقفل ازاي؟ اما ان انا ادخل تحت حرف الفي وتحت حرف الفي، او ان انا ادخل تحت حرف الحلقة الخلفية مع الحلقة الامامية للجزء اللي قصادي على طول. انا هدخل تحت الحرفين، حرف الفي وحرف الفي لكل غرزة، واخلي معايا كمان حرف الخيط دوت، والف الخيط واخرج معايا حلقتين، هلف الخيط وايه اخرج منهم بغرزة حشو. ارجع الغرزتين اللي بعديهم، بدخل تحت حرف الفي للغرزة دي والغرزة دي، واخلي معايا حرف الخيط اللي احنا بنخفيه، والف الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من الحلقتين. وفي كل غرزة بشتغلها باخد الغرزة اللي وراها، وبشغل فوق كل غرزتين مع بعض عندي على الابرة غرزة حشو زي ما احنا شايفين. انا كده كده ببقى ماشية خلاص على عدد غرز محدد، اللي هي فوق كل عمود بشتغل غرزة حشو. يعني العمود ده اهو حرف الفي ليه، والعمود ده اهو بلف الخيط واخرج معايا حلقتين، بلف الخيط واخرج منه. بكمل بقى بالشكل ده لغايه ما بوصل للمكان دوت. كده بكون خلاص خلصت الجزئيه دي كلها، شبكت الجزئين دول مع بعض زي ما احنا شايفين اهو. طيب في المكان هنا اللي عند الوسط الحجر هنا،
هلاقي عندي هنا الأعمدة دي بالعرض، هشتغل فوق كل، بدخل طبعا بين العمودين، فوق كل عمود بشتغل مرتين، 1 2 حشو، والمكان اللي في المنتصف هنا بردك 1 حشو، ارجع اشتغل على عرض العمودين، 1 2 حشو، مباشرة بروح للثلاث أعمدة، بدخل ده كده عندي أول عمود اهو، والعمود الأول من الناحية دي هنا اهو، وبشغل فوقيهم حشو، العمود التاني والتاني حشو، اللي بعده واللي وراه حشو، وبكمل لغاية ما بوصل فوق كل عمود يعني فوق كل عمودين مع بعض بشغل غرزة حشو لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. زي ما احنا شايفين كده وصلت للنهاية، وزي ما احنا شايفين خلاص البنطلون بقى كده بنطلون جميل جدا ومميز. مش باقي معايا غير ان انا اوصل للطول بقى اللي انا حباه، او اعمل بس سطر او سطرين في ختام البنطلون بطريقة ايه تكون شكلها بردك حلو ومناسب. شغل الحشو زي ما احنا شايفين بيكون من خارج الشغل، يعني بيكونش داخل البنطلون، لا بيكون شكل الخارج للبره كده، بيدينا شكل جمالي مميز كمان. طيب هنا بقى همشي بقى بغرزة حشو لغاية الزاوية هنا، وفوق الزاوية هنا هرتفع بقى ايه يا بنات، بصوا 1 2 3 سلسلة، وهدخل هقسم بقى الزوايا عندي زي ما احنا شايفين اهو. بعد ما قفلت بحشو هجيبها كده، هشتغل هنا عمودين، 1 2، وهروح للفراغ اللي بعده 3 عمود، 1 2 3، وفوق كل فراغ بيقابلني بشتغل 3 عمود لغاية ما بلف الدوران ده كله واوصل تاني لنفس المكان ده فوق الزاوية دي. هكمل لغاية ما اوصل للفراغ ده وارجع لكم. كده بكون وصلت لنفس المكان اللي ابتديت منه عند الزاوية. هشتغل داخل الزاوية هنا 3 عمود، 1 2 3، العمود الاول اللي اشتغلته تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3، بدخل وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اصبح عندي دوت فوق هيكون فراغ. لو انا بشتغل تاني هرتفع 1 2 3، لو بشتغل يعني سطر كمان هلف الخيط. طبعا انا ممكن امشي بمنزلقة الاول واشتغل في اول فراغ، وممكن ارجع للخلف كده واشتغل في الفراغ ده كمان عمودين، 1 2، وبعتبر نفسي اشتغلت فوق اول فراغ بيقابلني اللي هو ايه الفراغ اللي هنا عند الزاوية. هرجع تاني بكمل بقى، لو بكمل عدد سطور لغاية ما بوصل لطول البنطلون اللي انا حباه. فوق كل فراغ بشتغل غرزة جراني مكونة من 3 عمود بلفة، كل فراغ فوقيه 3 عمود بلفة لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. في 3 سلسلة بقفل بغرزة منزلقة وبرتفع زي ما شفنا بالظبط ايه، بكمل عدد السطور اللي انا حباه في المكان ده اهو. بتكملي سطرين 3 4 زي ما انت حابه لغايه ما توصلي لطول البنطلون اللي انت ايه حابه. زي ما احنا شايفين هو بس عشان ايه البنطلون خلاص بقى اكبر من زاويه الكاميرا، فهجيبه لكم كده بالعرض بيكون بالشكل ده. وهنا بردك بوصل خيط جديد في المكان دوت، وببتدي اكرر نفس اللي عملته في القدم اللي هي اليمنى دي اللي على اليمين، بكرره في القدم اللي على اليسار بنفس الطريقه لغايه ما بخلص البنطلون خالص. وفي النهايه بقص الخيط. دي كانت فكره الفيديو النهارده، مش هطول عليكم لان احنا خلاص كده بنكون وصلنا لنهاية فكرتنا. انا مش هشتغل اكتر من الطول ده لان السن طبعا اللي انا عامله له البنطلون هو ده الطول المناسب بالنسبة لي زي ما احنا شايفين. هكتفي بالسطر دوت، وهعمل هنا بردك سطر زيه بالظبط بنفس الطريقة زي ما احنا شفنا مع بعض. طيب عشان اكون بردك كملت معاكم للنهاية ازاي بوصل خيط في المكان ده، لو حابين تعملوه بنفس الالوان الموجودة في البنطلون داخل البنطلون نفسه، برفع بقى كده، هاجي هنا اهو تحت الفراغ ده بقفل عقدة بداية واسحبها وابتدي اشتغل في الفراغ ده 1 2 3 سلسلة، واكمل غرزة الجراني اللي هي بتكون كمان 2 عمود بلفة. فوق كل فراغ بشتغل 3 عمود بلفة، ولما بوصل للنهاية في 3 سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. بكمل بنفس الطريقة. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون فكرة جميلة وتكون سهلة وبسيطة عليكم ان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار تفعيل الجرس عشان يوصلكم دايما مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.